الناحيه هذيك ناخذوا ليه هكذا ان دومي devant ان دومي دو لي سيجو خلاص. واش نديرو دوكا؟ حنشوفوا كيف راح نزيدو لي فالور دو كوتور، كيف راح نزيدو لي فالور دو كوتور. دوكا راني حابه ندير اون جوب دغوات، اون جوب دغوات. لا جوب دغوات واش تسحق؟ تسحق لا سينتور، تسحق لي فالور دو كوتور، تسحق تاني لا فونت، لا فونت، وتاني حنديرو لا فيرميتور انفيزيبل، لا فيرميتور انفيزيبل. دوكا واش نديرو؟ عندي لو باترون دو باز تاعي. الحاجه الاولى اللي نديرها هذا لازم يبقى لي، نخليه نروح نروكوبييه ننقلو على هاد لا في نوتر في باش هادي نخليها ندير بها دي ترانسفورماسيون برك. اوكي باش ننقل هذا لهنا وهذا يبقى لي. الحاجه الاولى ندير بيربونديكولار، ندير بيربونديكولار هكذا تجي مسقمه، نحط عليها لو دومي دوفون هكذا، لا ليني دومي اللي نحطها على لا ليني اللي درتها جو تراس. فوالا la ligne des hanches, la longueur, le côté هذا le bas. هذه لا بيس، البيس لازم نكونوا نديرها هكذا نتقوها باش نقلها فاسيلمون لتحت. هذا طفت على بيس، هذه تاني لي دو كوتي تاع لا بيس تاني حنسحقوهم. الماركر ويوسخ لي شويه خاطرش ماشي تاع البابي هذا بوغ ان طابلو بلون، ويوسخ لي شويه نورمال. المهم تفهموا ان دومي devant هنا لو ميليو devant هنا كوتي. دوكا نروح ننقل ثاني لو دو avec la même façon mais cette fois-ci نخلي ليسباس بيناتهم. les hanches, toujours je garde le patron de base تاعي. هذا دوكا نخليه حتى نسحقو لا بروشين فوا بور لي ترانسفورماسيون، خاطر عليه راح نديرو لي ترانسفورماسيون تاع لا جوب ايفازي، لا جوب كروازي،
il y a beaucoup de modèles راح نديروهم هنا. راح نديرو بهذا، هذا لازم تخلوه. d'habitude نديرو دي فالور دو كوتور نديرو 1 سنتيم، مي كاين اللي يديرو 2 سنتيم، كاين اللي يديرو 1.5. دوكا كل واحد واش يحب يدير. حنا لي فالور دو كوتور هي حق الخياطه، لا مارج دو كوتور. باش تشدي اون بياس مع الاخرى لازم لها اون فالور دو كوتور اللي راح تقدري تلاقي بها سور لا ماشين، تخيطيهم باش يتلاقاو. حنا راح نديرو 1 سنتيم sur les côtés, la ceinture, la ceinture, le côté. حنديرو 1 سنتيم. بعد pour une jupe mini. Pour une jupe mini, حنديرو une jupe mini ou la midi, longueur à peu près de 80 centimes ou la 60 ou la 50 ou là. نديرو لها 3 سنتيم هنا في le bas. Pour une jupe longue 1 centime, pas plus. على حسب لوغلي. واش هو لوغلي؟ هذيك الخياطه اللي تكون من تحت. pour une jupe droite, une jupe classique تلقايها شويه يابسه هكذا من تحت، هذيك لوغلي وداروا له لاكول داخل، هذيك لاكول اللي تشد بالغو باساج. نبداو بالدومي دوفون، ان دومي دوفون. pour une jupe droite le demi devant، لو دوفون تاعنا ما يجيش مقسوم هنا، ما يجيش مقسوم، ما فيهش خياطه في الوسط. واش نديرو هذا لو سيgne un rectangle avec deux extrémités, ça veut dire au pli de tissu. هاد لا بارتي نحطها في لا بليور تاع لو تيسو، وين تطبقي لو تيسو هذاك ماشي في لا ليزيير، مي وين يجيك التيسو مطبق او بلي. هذا لو سيني معناتو او بلي. غير تشدي لو باترون تاعك تشوفي هذا ديريكتومون تديه وين كاين لا بليور دو تيسو. لو ميليو دوفون سي بون. نروحو لا سانتور. لا سانتور نديرو لها 1 سنتيم. هاد لا ريغل جابونيز تعاون باش ديري 1 سنتيم رابيدمون. هادي دي 1 سنتيم هنا sur le côté تاني 1 سنتيم. هنا قلنا plus de 1 centime. L'ourlet de 3 ou la 4 centimes. L'ourlet de 3 ou la 4 centimes. نديرو 3 centimes. هذه pour une jupe droite. تجي هكذا droite. هنا 1 centime 1 centime 3 سنتيم. هنا ما كاش خاطرش ما تتقطعليش هنا لا جوب، ما نخيطهاش، تجي او بلي دو تيسو. نروحو لو دو تاني حنديرو له sur le côté، حنديرو له valeur de couture de 1 centime. La ceinture 1 centime. بصح لو دو في لو ميليو حيتخيط. هنا الفوق راح نديرو لا فيرميتور انفيزيبل، هنا راح نديرو لا فونت، هذيك لا ديشيرور اللي تكون من تحت باش تمشي اليز، باش لي با تاعك يكونوا اليز. داكو هذيك لا فونت اللي تجي في لو ميليو دوفون. كاين دي موديل وين تلقايها سور لو كوتي وين تلقايها سور لو دوفون، نتوما ديروا واش حبيتو. المهم وين تكون محلوله لازم نزيد دي فالور دو كوتور. هنا نروحو لو ميليو دو حنخرجو دو 10 سنتيم باش نديرو اون فونت. باش نديرو لا فونت فيرمي. كاين 3 فونت، كاين لا فونت فيرمي، la fonte ouverte ou la fonte cachée.
هادي راح ندير لكم دوكا اون فونت فيرمي تجي كوميم بلي كرو مغلوقه رجلك ما تبانش لداخل اون جينيرال يديروها لي حجابيست ندير لها لا هوتور تاعها مادام لا جوب تاعي هاي 60 سنتيم لا لونغور تاعها 60 سنتيم نقدر نديرها حتى ل 15 سنتيم صح كي تكون محلوله دو بريفيرونس تكون موان دو لا فونت كي تكون لا فونت اوفرت وانا عندي لا جوب تاعي 60 سنتيم الا درتها 15 سنتيم ولا 20 سنتيم حتبان ان بو فولغار صافي دو بريفيرونس نديرها موان انا درت 15 سنتيم توجور سور 10 هذا عندها 10 هذه 10 voilà sur 15 10 sur 15 donc on va nzido les valeurs de couture les valeurs de couture le milieu pour un débutant une débutante ou là un débutant كتب لي واحد في لي ميساج رانا نتبعوا فيك تاني دي زوم رانا نتبعوا فيك ما تقوليش برك انتيا داكور اني ما ينفع مع انتيا خاطش لا ماجوريتي 80% دو مي ستاجير هما بنات مي معليش نوالف دوكا نتوما باش ديروا لا فيرميتور انفيزيبل بور ان ديبيوتون لازم بور ان ديبيوتون لازم يدير 2 سنتيم 2 centimes pour la fermeture le milieu dos, la fermeture invisible surtout. Voilà. هنا نكمل. Oh non. هذا الماركر ماشي pour le papier, pour le tableau blanc. C'est pour ça que vous serez هنا شوية. المهم تفهموا. راني زدت هنا 2 سنتيم بصح انا درت 1 سنتيم 1 سنتيم باش تخيط لي هاد لا فونت تخيط لي من الفوق وزيد نلاقيها مع لوطرو كوتي تاع لو دو نزيدو دوكا لوغلي دو 3 سنتيم بيان سور كيما لو دو كيما درت هنا نديرهم بقاو لي ليكرون واش هما ليكرون هذاك كي تقطعيه هكذا تقطعيه 3 ملم ا بي في التيسو تقطعيه 3 ملم pour faire genre un repère وين نديروهم هذوك نديروهم في لي بانس في لونغاج اندستريال هذا زعما ابري نديروهم هكذا كومنتي بصح مقلوب شويه ها نسحقوهم ثاني هنا في لي بانس نسحقوهم في لي بانس ونسحقوهم ثاني في لو ميليو دو وين حنحطو لا فيرميتور انفيزيبل لا فيرميتور انفيزيبل عندها 20 سنتيم ما نديروش 20 سنتيم ديريكتومون لا فيرميتور انفيزيبل اللي راح نديروها هنا حنديروها ب 20 سنتيم بصح نتوما ما ديروش 20 سنتيم حنديرو ابري 18 سنتيم نخلي لي فالور دو كونتور ولا نديرو 18 سنتيم ميم افيك 18 سنتيم حتدخل لا جوب نورمال حتلبسيها اليز نديرو ان كرون هنا دوكا انا كملت هنا مع لي فالور دو كونتور ولولي ولا فونت هادي لا فونت فيرمي هادي لا فونت ferme de la fonte fermée شوفوا كيف نديرو une fonte pour هذه la fonte fermée باش نديرو une fonte ouverte la fonte ouverte ما نزيدوش دي سنتيم مي نكملو ديريكتومون مع لي 2 سنتيم تاع لا فيرميتور تاع لو ميليو دو نكملو ديريكتومون مع لي 2 سنتيم هادو ومن بعد في الخياطه نقلبوهم الداخل تبقى لي لا فونت اوفرت pour une fonte cachée نفصلوها هكذا كيما لا فونت فيرمي ومن بعد sur
لو تيسو ولا على لا ماشين نقصوا لها 5 سنتيم. ونزيد نهضر لكم على هاد لو ديتاي في لا فيديو الجايه. ندير لكم تاع لي فونت هادو كاع نديرهم صغار هكذا سور تيسو ونعاودو نهضروا عليه. دوكا نتوما لازم تفهموا دوكا واش درنا هنا، كيفاش زدنا لي فالور دو كوتور، وعلاش هنا زدنا 2 وعلاش هنا زدنا 3. و بروشينمون كي نبداو لي ترانسفورماسيون بور لا سيمين بروشين ما راحش نفصلو ديريكت، مي حنزيدو نديرو لا سانتور بور هاد لا جوب، وحنديرو تاني كالكو موديل كسوا. نبداو افيك لا جوب ايفازي، الحاجه السهله تاني نبداو افيك لا جوب ايفازي ولا جوب توب ولا ريتريسي، لا جوب ريترو. انا نخليكم دوكا. ميرسي على الدعم ويعطيكم الصحه على لي كومونتير شابين. ان شاء الله تدعموني اكثر، تبارطاجيو لي فيديو تاوعي في لي ريزو سوسيو، خاطرش رانا نديرو في حاجه جديده جامي دارها ان الجيريان صافي. ماذا بيا نلقى الدعم اللي استنيتو. ميرسي، يعطيكم الصحه. و بور لي كيسيون اللي راكم تبوزيوهم لي في لي كومونتير شاك فوا سي نريبوندي عليهم هكذا. ما تنساوش تدعموني ويعطيكم الصحه.